السلام عليكم. الو حكيمة، واش راكي؟ سلام سلام، اهلا بكم. بسم الله بسم الله، بديت. مساء الخير. شوف لي live live هنا يمشي. سلام السلام عليكم كامل اللي حضرتوا معنا اليوم. هاد العشية درنا live، انا نعاودو نربرونيو petit à petit. Live اليوم spécial dessert، préparation de dessert للناير ان شاء الله. اسكاس مكاس، كل عام وانتم بخير ان شاء الله. العام ربح والعام الخير ان شاء الله علينا كامل. Alors راح نشوف هيك ال groupe. ميرسي حكيمة، يعطيك الصحة، توحشناكم. سلام مريم. مريم y a pas de quoi، ça me fait plaisir. سلام ماما ريتال، على سلامتكم. مرحبا مرحبا. راح نديرو des desserts، des idées desserts للناير ان شاء الله. كل عام وانتم بخير، العقوبة ان شاء الله العام الجاي ان شاء الله يكون خير لهنا والسعادة والصحة. اسقاس مقاس. كيما وعدتكم la dernière fois، ça fait plus environ 2 semaines من قلت لكم نديرو معجون تباسه مع بعض. Bon كنت شاريه سفرجل وما كانش عندي الوقت ندير ال live، ان شاء الله برك يكون مازالو صحيح. Donc اليوم راح نديرو معجون تباسه بالسفرجل، ان شاء الله برك يكون مازالو شايد روحو. Donc عندي زوج حبيبات كبار تاع السفرجل اليوم، ندير petite quantité. هنا c'est juste كنا bon passe-temps مع البنات، كنا نديرو quelques motifs des bijoux kabyles sur العرايش هادوما، comme باش c'est une activité ليهم وباش يعني نعرفوهم ب les signes berbères تاعنا. هنا كنا نديرو هاد quelques motifs اللي يتنحاو، خدمناهم ب كاش يقولوا طليه le glaçage royal، voilà c'est ça. Donc خدمنا glaçage royal، درنا quelques motifs اللي يتنحاو، نعم نشفو هكذا كما راكم تشوفوا، غنشفونا ونقدروا نلصقوهم. راح نديرو des sablés غدوه ان شاء الله ولا غير غدوه، des sablés نقدروا نلصقوهم directement sur le sablé تاعنا. Donc on a fait plusieurs modèles، هادو مازال ما نشفوش مليح، donc ما نقدرش نحيهم. Voilà نسيي نحي هادية بالعقل نوريها لكم. C'est difficile، مازال ما نشفتش مليح مليح. Donc c'est une activité au même temps رانا نعرفوا بالحضارة تاعنا، الحضارة العريقه الجزائرية. Donc voilà هادو نحيهم منا، c'est juste باش نذكروا بلي c'est الناير نحيوهم. اليوم عندنا un gâteau vraiment royal، بنين بنين، c'est un dessert vraiment léger، خفيف بزاف. C'est une mousse sans cuisson, c'est un gâteau sans cuisson, une base avec un biscuit du magasin, du commerce. وعندنا معجون تباسه bien sûr. شتوك تشوفوا c'est très facile et c'est très très bon. سلام نوبلاس، على سلامتك، توحشناك. مونيا سلام، واش راكي؟ شكون كاين هنا؟ راح نديرو معاك. ايا مرحبا ماموريتال، يلا نديرو كيف كيف. هيا نبداو ان شاء الله على بركة الله. راح انا درت déjà القدرة تاعي، درت فيها الماء يفور، يغلي plutôt. راح نفورو السفرجل تاعنا، نفوروه شوية يعني légèrement يدخلوا طياب. يعني هذه la recette تاع زمان المعروفه، وين كيما لقيت ماني وماما ديرو، خالاتي وعماتي. donc c'est ça، السفرجل نفوروه باش ما تروحلوش la couleur، نطيبوه شوية في واسمو في الكسكاس. رايحين نقشروه، رايحين نفوروه، القشور تاعو نديرو به la gelée كيما وريت لكم la dernière fois في la vidéo، نديرو به une gelée ولا nappage. او عندي déjà هنايا خدمته déjà من قبل، نوريه لكم، مازالو هو هو، هاوليك c'est un nappage ولا gelée كيما تحبوا تستعملوه. donc هنا السفرجل تاعي راه مغسول ونشف، راح نقشروه مع بعض باش نربحوا الوقت. راح نقشروه، بسم الله. نحو اللي قاعد فيه يعني صحيح، parce que بدا يفسد لي، ça fait quand même un bout de temps ملي شريتو وما كانش عندي الوقت ندير ال live. هذه وقيله راحت فيها كامل. حنا وزهرنا ريحه السفرجل منعشه. ها هو هذه وقيله ça va pas داخل تاعها كاع راح فيها. heureusement عندنا هذه مازالها صحيحه. bon نديرو une seule. القشور هادو نديروهم من nappage. نبداو نديرو السفرجل تاعنا يفور باش هكذا نبداو ال gâteau. C'est gâteau sans cuisson. عندكم حاجة برك لازم vraiment يقعد يرتاح باش يشد روحو. Vous le faites la veille ou bien vous faites le matin باش تكونسوميوه العشية. Alors نحي المستعملة، نحي لي صحيح. هادو ما كامل نديرو بهم la gelée. نخلي على الفرن، نشوف هنايا. قشري بصحتكم ماموريتال. Alors نحو كامل هاد اللي كاين داخل، هذا اللي تشوفوه هنايا العظام، هادوك خيوط هنا اللي كاينين هنا. Voilà نحيولو كاع اللي ما يتكلش، هادو ما نرميوهم كاع في الماء، نغلوه، نخرجوا هذيك la pectine اللي تكون داخل les pépins، داخل كامل هاد les choses تاع la pectine تاع les fruits كاع نخرجوها في هذاك الماء، نغلوه كي يغلي bien، يغلي واحد environ 20 à une demi-heure à feu moyen. من بعدك نديرو به la gelée، ومن بعد نكسبليكي لكم comment on fait la gelée. هذاك الماء نصفيوه ونخدمو به la gelée. Alors voilà هذه خلاص صافي. حنديرو وحده، malheureusement هذه شوفوا قشرتها لقيتها كامل فاسدة. Et pourtant شريتهم زعما de bonne qualité، تشروه غالي ومن بعد لداخل تصيبوه كاع راشي. Voilà هاو السفرجل تاعنا. واش راح نديرو له؟ نجيبو l'assiette. هاد القشور نخلوه من بعد، نقسموهم des morceaux صغار باش يفورنا بالخف هكذا. راهو مغسول من قبل. Voilà نديرو عليه شوية تاع قارص، واحد نص حبه في هاد la quantité، حبه سفرجل vraiment كبيرة، نص حبه قارص يجي يمدلو bon يخليه بيض ويمدلو هذيك القروصيه اللي تجيكم في السفرجل، القروصيه البنينه هذيك. Voilà درنا واحد نص حبه قارص، نديرو لها كامل هكذا. ونديروه يفور. Voilà هذا نخلوه من بعد نديرو به، نديروه directement في كاسرونه، في كاسرونه هنايا. Même هادي ندير الاخر les pépins تاعها parce que حندير به la gelée هادي. روحش خسارة. Voilà نعمروها كامل بالماء ونخلوها تغلي واحد نص ساعة، نعمروها حتى الفوق، نخلوها تغلي feu moyen نص ساعة. ومن بعد كي تغلي bien نصفيو هذاك القشور، نصفيو ناخذو غير الماء ديالو، ومن بعدك نكيلو الماء شحال جانا. Par exemple نديروه في الميزان، هذاك الماء الا خرج لنا par exemple 400 مليلتر، نديرو 400 grammes de sucre، نخلوهم يغليو فوق النار، نديرو عليهم شوية تاع la vanille اللي يحب، نخلوهم يغلو فوق النار environ une demi-heure de plus encore و à feu moyen، ومن بعد تولينا la gelée. On la conserve. حندير لها الماء ونخليها بعد نطيبها. هنا نغطي السفرجل ديالي، نغطي السفرجل ديالي يدخلوا شوية طياب ونحيه. Alors نروحوا للكاطو تاعنا. واش عندنا في الكاطو تاعنا؟ نسحقوا les ingrédients de base اللي نسحقوهم في هذا le gâteau. C'est un biscuit, peu importe le biscuit, moi je préfère utiliser Bimo. قعد لي نص paquet environ كلاو الدراري منو. نستعمل بيمو ولا اي كاطو يعني يكونوا هكذا simple اللي تحبوا تستعملوهم استعملوهم. عندنا la crème، ça c'est les ingrédients de base. عندنا la crème وعندنا le chocolat، هادو هما les ingrédients de base. Le reste كامل عندكم عندكم في الدار. نسحقوا شوية beurre، شوية كاكاو، شوية تاع شوفوا soit la pâte à tartiner au chocolat، soit le caramel، soit sirop d'érable. هادو ما اضافات يعني تقدروا تستغناو عليهم، mais هادو هما اللي نسحقوهم le plus. Alors باش نبداو، اولا ندو 150 grammes de chocolat، راح نديروها الذوب 150 غرام اي شوكولا، المهم chocolat noir. Moi je préfère هاد le dessert ب chocolat noir. Chocolat noir هذه شحال فيها؟ هذه فيها 100 غرام. ناخذ une tablette et demie، هذه chocolat noir عليك باش دوبنا بالخف. La marque que vous préférez, des pépites. المهم يكون un bon chocolat يعني correct، ماشي هذاك الشوكولا الصامت كامل، باش ال dessert تاعنا يجي ثاني يجي عنده bon goût. عندنا راح نخلطوا له 50 millilitres de crème، 50 millilitres de crème، ونديروها تذوب في ال micro-ondes ولا bain-marie. Voilà. Entre-temps واش عندنا؟ عندنا le biscuit. هنا عندنا شحال نقولوا نسحقوا environ نص paquet. نشوفوا شحال فيه. Entre 10 et 15 biscuits. راح نديرهم في الروبو، نديرهم في الروبو يترحاو. راح نزيد عليهم شوفوا هادوما، هذا c'est pas obligatoire، هذا c'est pas obligatoire. Quelques noix اللي تكونوا حمصتوهم au choix، يعني noix pecane، noix الجوز، ولا اللي يكون عندكم كاوكاو يكون محمص، المهم يكون محمص. زيدوا هكا حفنة حفنة هكذا، ماشي بزاف، حفنة كيما هذه. C'est facultatif، تقدروا ما ديروهاش. يعني le plus important واش نسحقوا هنايا c'est le biscuit. نسحقوا une cuillère de cacao، cuillère de cacao، وعندنا واحد 50 grammes de beurre environ، زوج ولا ثلاثة مغارف كبار. هادو راح ندوبوهم. راح ندير le cacao مع le biscuit وراح ندوب الزبدة. Alors la base تاعنا باش نخدمو le biscuit، biscuit راح نرحوه، نديرو معاه une cuillère à soupe de cacao، وراح نديرو معاه واحد 2 ولا 3 cuillères à soupe de beurre. باش نزيدو نكملو، يعني نزيدو له يعني حاجة سائله. تقدروا تزيدوا soit caramel، soit نوتيلا ولا اي pâte à tartiner، soit sirop d'érable اللي تحبوها. Sinon ديروا غير le beurre، le cacao وال biscuit. انا زدت هنا شوية تاع les noix، حفنة تاع les noix، وراح نزيد لها واحد une cuillère تاع dulce de leche، هذا ال caramel Nestlé caramel ولا ال caramel tout court، caramel يكون هكذا liquide caramel ولا la pâte à tartiner. ندير نديرها تاني ب le sucre d'érable، une tartinade à l'érable تجي تاني هايلة. Attention راح ندير le beurre معاه، mais قلت لكم les ingrédients de base sont le beurre, le biscuit et une cuillère à soupe de cacao. زدت لها انايا une poignée de noix، وراح نزيد لها شوية تاع Nestlé caramel ولا dulce de leche. Moi aussi je t'aime. روحي ماما، روحي بيتا. صح. Alors ندير une cuillère dulce de leche ولا caramel، une cuillère كيما هادي معمره، ونرحي robot مbranché من هيك، c'est pour ça. ضربه واحدة وخلاص. Le goût راهو très très bon. عندنا un moule à génoise que vous avez toutes j'imagine كيما هذا. هذه الشوكولا ديال الشوكولا اللي دوبتها هايليك، نخلوها تبرد le temps اللي نحطو كاع le biscuit تاعنا هنايا في le moule. هاي الشوكولا تاعنا نخلوها تبرد شوية parce que راح نزيدوها في la crème. هايليك نخلوها شوية تبرد، نديرها في ال congélateur en attendant باش ما تجيناش سخونة بزاف على la crème. Le moule تاعنا راح نحطو le biscuit اللي رحيناه، le biscuit اللي رحيناه نحطوه كامل داخل le moule تاعنا. C'est un dessert vraiment bon, je vous conseille de l'essayer. نديرو لولادكم ان شاء الله باش يفرحوا، نعرفوهم بالتقاليد تاعنا. De toute façon ما نقدروش نريسوفيو، راكم تعرفوا ال confinement اللي رانا فيه لا غالب. نديرو غير لوليداتنا بيناتنا نفرحوهم. Voilà نخدمو هنا bien. Je vois pas de commentaires. Ah oui يعطيك الصحة حكيمة، ندخلهم طياب. Merci beaucoup. Justement j'allais étaler هادو ونولي ليهم، mais merci de m'avoir rappelé. يعطيك الصحة. ندخلهم طياب. هاوليك هذا. Le mélange هذا il est très bon اللي درناه، la combinaison اللي درناها entre هذاك dulce de leche و chocolat cacao وبيمو، déjà بيمو بنين. Voilà هاوليك خدمناه كامل داخل ال moule، ما شاء الله تشوفوا هكذا. Voilà هكذا خير. نروحوا نروحو للسفرجل ديالنا نوزنوه، c'est très important. نوزنوه il est à zéro، دقيقة يدخلو طياب. عندنا exactement 300 grammes, 300 grammes exact, 299. راح نحطوه نرحيوه. Bras mixeur ونرحيوه. نجيبو هنايا برك باش ما يطرش. انا رحيناه bien. On récupère اللي كاين في الروبو. Voilà. Alors, نجيبو كاسرونه de préférence تكون ما تلصقش. On remet à zéro. ونعاودو نوزنو parce que على بالكم دوك ينقص، c'est automatique، ما يجيناش 299 كيما قبل، ينقص شوية. باش نحسبو كلش 280 ملي راح مع ال mixeur et cetera. 280 راح نديرو عليهم 280 de sucre. On remet à zéro. نديرو 280 de sucre. نخلطو هنايا هكذا، نخلطوه كاع مع السكر تاعنا هكذا. شوفوا كشاو الصفر يشهي. انا نحبو الصفر، mes sœurs مع ma mère يحبوه حميمر. Donc باش يجيكم حمر لازم طيبوه à feu doux. حنا راح نطيبوه à feu vif، vraiment vif هكذا. دوكا هاتيك نحطوه فوق النار ونبقاو نحسبو، راهي et 25، نديروه environ de 20 à 25 minutes، ونبقاو نقعدو غير هكذا نحركو حتى يبدا يديكولا من le fond تاع la casserole à feu vif. الا حبيتوه يجيكم حمر كيما تاع زمان وكيما كاين بزاف الناس يحبوه حميمر، خلوه à feu doux غير بالعقل يطيب لكم حمر. دوك هاتيك نقعدو نحركو فيه. En même temps واش ندير باش نربح الوقت، نجيب un bol. دوك نوري لكم، نجيب un bol ونوزن 300 مليلتر تاع la crème. En même temps راني نحرك sans arrêt. 300 ml de crème. هاي لك 300. هاي لك 300 مليلتر. دوك واش يدير كي رانا نديرو هكا à grand feu، يشرب كامل هذيك l'humidité اللي يكون فيه، ومن بعد يبقى غير السكر و le fruit، la purée de fruits، ومن بعد يبدا يديكولا automatiquement. كي نقصلو كامل الماء يبدا يديكولا ب le fond، وحنا en même temps رانا نحركو. Bonne année وريده، اسقاس مقاس، كل عام نتوما بخير. الله يسلمك ام انس، ربي يعيشك. كي ديروها grand feu كما قلت لكم يقعد لكم صفر. الناس اللي تحبوا حميمر تخليه يطيب غير بالعقل، petit feu، وتحرك تحريك لازم. ام ريتا اللي راكي ديري في la gelée، فلوسمو في معجون تباسه، ما تنسايش هذيك la gelée، القشور ما ترميهش، ديريه gelée، عصري له شوية قارص في الماء وديري له شوية la vanille الا حبيتي، وخليه الماء يغلي هذاك bien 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 حتى واحد une demi-heure، يخرج كامل هذاك ال pectine اللي تكون في les pépins وفي le fruit في القشور. ومن بعد زيدي له السكر tant pour tant، يعني واش لقيتي وزنتي في الماء هذا كي صفيتيه زيدي عليه السكر le même poids، وتخليه يغلي une autre fois واحد une demi-heure à feu moyen. Si واصل واصل، كاين بونونزا كاين partout. راهو يطير. قلت لكم de 15 à 20، 15 على حسب la quantité. كيما هنايا انا عندي 300 غرام 280، je pense يدي لي juste 15 minutes parce que y en a pas beaucoup. 15 entre 15 الا كانت quantité كبيرة حتى ل 20 minutes 25 minutes à grand feu. De toute façon تشوفوه يديكولا على حسب la quantité، تشوفيه يديكولا يتنحى وحدو، donc هذاك هو يقول لك وحدو نحيني من النار. انا comme la quantité تاعي صغيرة normalement واحد 15 minutes déjà وبدا يتنحى. تجي صفرا الله الله. كاين اللي يحبوا حمر، انا خواتاتي يحبوا حمر، كي تعطيه لهم هكا صفر ما يعجبهمش. يفشل الدراع بالصحة، دراعكم يفشل. انا كتفي بدا يوجع. شوفوا كش ولا يتنحى، شوف يتنحى وحده، شوفوا. ديروه في les moules، ديروه في سنيوه كيما زمان كنا نديرو، نقطعوه كاروات ولا les losanges، ولا دوكا كيما كاينين دوكا تاع silicone. La dernière fois درتو في les cœurs en silicone، جاو الله الله شابين يشهو. ودرت لهم de la feuille d'or. هاد المرة je pense نبدل décoration كيما تحبوا نتوما. زمان ما نديرو والو، عقاشه عقاشه argentée comme دوكا كاين les feuilles d'or، كاين هادوك les roses séchées. Donc صافي 10 minutes نزيدلو شوية ونحيه. شوفوا باش نربحوا الوقت، هذوك 5 minutes نسيي نطلع هذه la crème اللي راهي تستنى فينا مسكينه. شوف شوف تنحاو، شوف oups راح يطيح لداخل على برا. نبدا انا نضرب la crème ياك. هكا نحرك بها. على بالي صرعتكم، سمحولي. Alors نروحو نغاولو. اني درتو environ خدالي واحد 13 minutes. راح ندير في les moules ديالي، ناخذ petite cuillère، بسم الله، directement ال moule en silicone. نديرو واحد environ 2 cuillères ولا 3 cuillères dans chaque. Là. سامحوني راني يدمن مانيش نشوف les commentaires. Alors قلت لكم درنا له pour les الناس اللي جاو دوكا، درنا سفرجل، حبه سفرجل كبيرة، كان عندنا زوج لقينا وحده من داخل فاسدة. Alors درنا وحده وزنت لنا كي فورناها et tout وزنت لنا 280 كي رحيناها 280. Alors درنا فوقها 280 تاع السكر. القارص كنا درنا في الاول القارص باش يقعد لنا ابيض هكذا صفر. القارص باش يعطي لها يعني لون شباب وذوق شباب، ونستعملوه كمادة حافظه. القارص يستحفظ على الحاجة. Comme نقدروا نزيدو un petit peu petite pincée تاع l'acide citrique اللي عنده. L'acide citrique تاني تعاون باش تحافظ لنا على السفرجل تاعنا. Mais on préfère حاجة naturelle bien sûr. هاوليك هذا راح نخلوه، نخبطو شوية هكذا، نخلوه de côté يبرد في خاطرو. نزيدو واش قعد لنا هنايا ولا نديرو d'autres modèles؟ Allez نديرو d'autres modèles، نديرو هادو الصغيورين. هكذايا minuscules يجو cute. انا نحب les petites bouchées هكذا. نخلو والو. Le gâteau تاعنا ما بقاش فيها parce qu'il va être prêt dans quelques temps. عندكم وشنو pour le consommer كيما قلت لكم لازم vraiment يقعد يبات ولا نديروه الصباح pour العشية، تاكلوه العشية. Voilà on a fait des modèles صغار و des modèles كبار، كم تقدروا ديروه في السنيوه كيما تاع زمان. بالعقاشه تاع زمان. مسخون وبنين. سلكانه. Voilà نخلو هذا تاني يرتاح température ambiante toute la nuit ولا toute la journée. انا des fois نديرو غير quelques heures ويكون واجد، mais de préférence تخلوه toute la nuit باش الصباح تنحيوه facilement. ديموليوه avec toute facilité، يجيكم متحوف كي تنحوه كي يكون سخون، يعني ما شفتش روحو مليح، ما تجيكمش la finition بزاف شابه. Donc alors السكر بارد الدنيا. Alors بسم الله. Pour le gâteau درنا la base تاع الكاطو تاعنا اللي هي هايليك، درنا فيها le biscuit بيمو، ودرنا فيه زبدة fondue، une cuillère تاع كاكاو، ودرنا quelques noix، ودرنا كراميل. قلنا زيادة اللي تحبوا كراميل، تحبوا dulce de leche، تحبوا pâte à tartiner، sirop d'érable، كيما تحبوا. Alors هنا ضربنا 300 غرام تاع كريم. غرام مليلتر تاع la crème. وعندنا الشوكولا هذيك اللي ذوبناها tout à l'heure. تضحكوا عاود جمدت، كي ذوبناها عاود جمدت، نعاود نسخنها شوية، نسيتها. J'aurais dû la mettre juste frigidaire. Merci مونيا تعيشي. هادوك les moules مونيا تعرفي قبريهم دوكا في Saint-Valentin، تصيبيهم في Maxi، coûtent pas cher du tout. ماموريتا اللي يجيكم المخيرين كامل تاع زمان، خير من هادو ما تاع سيليكون. بالعقاشه تاع البركه، هذوك اللي فيهم البركه. شوفي دوك يجوز Saint-Valentin تلقايهم surtout après يليكيديوهم، يقعدوا بلا سومه كاع. راني نزيد نخلط هاد الشوكولا تاعي. ذوبتها وكلش وعاودت جمدت. Alors الشوكولا هنا درنا 150 غرام plus 50 millilitres de crème، راح نزيدوها على هاد la crème fouettée اللي طلعناها 300 مليلتر. ونبداو نخلطو غير بالعقل la mousse تاعنا. من تحت للفوق. حتى تخلط كامل la crème مع le chocolat اللي ذوبناها، ونحطوها فوق la base تاع le biscuit تاعنا. وهذه قلت لكم لازم vraiment ترتاح باش تشد روحها. Voilà نحطوها فوق la base. هنا اللي عنده هذاك le plastique de préférence يدير هذاك le plastique هنا tout autour باش تنحى لكم facilement، mais malgré ça تتنحى. Juste تجوزوا عليها chiffon humide بالماء سخون، تكونوا سخنتوا الماء ودخلتوا le chiffon تاعكم وديروها tout autour وتتنحى لكم facilement. جوزوا عليها الموس bien sûr وتنحوها. Voilà ها نيطاليوها هكا bien. نسقموها bien comme il faut. تجينا كاع مساوية. ونخلوها تقعد فريجيدار واحد 1 heure frigidaire، ومن بعد نزيدو لها la couche الاخرانية اللي هي ganache au chocolat. Donc انا نديرها في congélateur باش نربح الوقت ونديرها قدامكم، ما نخليكمش تستناو. يا الله ما هذا. Alors درتها في congélateur. واش نديرو هنايا عندنا 100 غرام de chocolat واحدة اخرى رايحين نذوبوها، ونديرو لها ثاني 50 غرام تاع la crème اللي قاعد environ. شوفوا هاد la boîte تكفيكم pour هاد le dessert. La boîte هادي au complet اللي فيها 473 مليلتر تكفيكم. ناخذ le même bol تاع قبيل نديرو فيه الشوكولا تاعنا. Remarque pour la mousse، pour la mousse اللي يحب يزيد يحمص شوية تاع لوز بندق جوز، يحمصو ويرحيه، يرحيه خشين ويرميها داخل la mousse، يقدر يديرها. هذيك مداريه نديرها mais اليوم خليتها هكاك naturelle. Alors هاي الشوكولا تاعنا 100 غرام، 100 غرام يتكفينا سوا سوا على هذاك le moule. نديرو لهم اللي قعد هذا واحد 50 مليلتر تاع الشوكولا تاع la crème فوق الشوكولا، ونديروها تذوب. نديروها نخلوها pour après، on la réserve. هنا عندي quelques noisettes اللي حمصتهم، je les torréfie juste هكذا في المقله، de préférence في ال four، mais ما كانش عندي الوقت نشعل ال four، درتهم غير فوق المقله. ومن بعد نزيدو ça c'est pour la décoration. Voilà، donc نستناو شوية الكاطو تاعنا يجمد شوية، نديرو عليه la ganache ومن بعد نديكوريوه، ومن بعد موراها نستناو تاني السفرجل تاعنا يجمد يشد روحو شوية، ومن بعد bon pour السفرجل اذا le plus connu c'est السفرجل. السفرجل الا ما شدش روحو منا ما نكملو ال live. Oui cheesecake عندي مونيامون، تحبين نديره لكم نديره لكم، il est très bon. ندير لكم شوكولا ولا تشيز كيك نيويوركي ولا تشيز كيك كاين sans cuisson، قولي لي برك واش حبيتي. درتو déjà ما انا ما درتوش، juste درتو نهار درت le brunch américain، mais juste حطيتو فوق la table، je l'ai juste décoré في هذاك le live، mais la recette je l'ai pas fait ce jour-là. Alors une cuillère، sans cuisson، d'accord، ان شاء الله c'est plus facile، mais انا personnellement نحب le vrai cheesecake. Alors là au chocolat، درتو شوكولا، درت له une base de brownies، c'était très bon. و نيويوركي d'accord. قلت لكم pour سفرجل Lotus، oui ان شاء الله عندي les biscuits Lotus. Ça اللي ما عند اللي ما على بالهاش، ça se vend chez IGA ولا Metro، vous le trouvez facilement. Dernièrement شفتو عند ماكسي في ال rayon تاع les biscuits ولا يجيبو. Y a aussi quelques magasins تلقاو عندهم même le beurre de Lotus. استنى نوريه لكم، تلقاو deux secondes. على بالي شنو نحط. تلقاو بان هادوما les spéculoos، le beurre de spéculoos، تلقاو في quelques magasins تلقاوهم. Jean Coutu، ah d'accord très bien. Comme تلقاو la crème à tartiner تاني، la pâte à tartiner. C'est bien à savoir، انا jamais شفتهم عند Jean Coutu. Costco، ah bon c'est très bien. ما شفتهم عند Costco. Sans cuisson, d'accord Mamorita. Maxi, Walmart, ah ben c'est bien, كاين plusieurs adresses. ولا très bien. انا زمان كنت نصيبو غير IGA et difficilement. Ça coûte environ 3,50 $ هكذاك. Bon, il faut vraiment le chocolat تاع la ganache تاعنا لازم يكون vraiment lisse باش تجينا الوجه تاعو شباب الكاطو تاعنا. On va le tempérer un peu. Alors pour السفرجل كما قلت لكم، اذا ما شفتوا روحو من بعد من la fin تاع le live نوريه لكم في صحن التقديم، راكم شفتوا كامل المراحل. هذا نروح نديرو يغلي كما قلت لكم، نزيد له شوية ماء ما يغليش هذا. هذوك les pépins اللي راهم فيه c'est très important، لازم نخليوهم. هذا نديرو ليه هكذا، ندير عليه عصره قارص مليح مليحة. هكذا bonne عصره، ونديرو شوية تاع la vanille. La vanille à la fin، pas tout de suite. La vanille كي نصفي الماء ديالو، كي نصفيه وندير له السكر وندير la vanille. شوفوا راهو سخون بصح ولا غير شد روحو، مازالو سخون بصح هو شايد روحو، vraiment شايد روحو. نديرو شي فريجيدار، بالك نديرو فريجيدار باش نحي لكم واحد قدامكم. شكون يشفع les gâteaux moka؟ J'ai prévu un live pour les gâteaux moka تاع زمان. فتحت الفريجيدار فكرتها. On va faire un gâteau moka prochainement. هذا aussi c'est vraiment bon تاع زمان الزمان. هذا les oldistes، هيا les oldistes. شكون يفوتي على الموكا؟ لوز ولا كاوكاو؟ موكا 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 ولا تشيز كيك؟ هيا فوطيو. قولوا لنا واش راح نطيبوا الناير. انا حندير تريده شخشوخه شخشوخه موكا موكا. D'accord. واش حطيبو؟ كاش رشته، كاش شخشوخه، كاش كسكسو. Alors هنا درناه pile environ 8h30 نصفي الماء ديالو. نزيدو ليه واحد 5 minutes، 5 minutes on va décorer le gâteau et ça sera fini. 5 minutes وبدا يشد روحو. سكسو سكسو سكسو، حديرو كاع سكسو سكسو يفاون سيسوف. قريتها يفاون ما فهمتش علاش. سكسو avec لوبيا مسلمة مسلمة مسلمة. Oui les deux on vient t'aider. مرحبا بكم والله. Allez viens ايا شيش، نديرو نهار وندير لكم، نديرو تشيز كيك ونديرو gâteau moka ونديرو autre chose. هيا في خاطركم وارواحوا انتيا وما موريتال. بصحتكم سامية رمضان، صحتكم. اللي عندها الخانة oui تاع الخانة بونقطه سكسو légumineuses. انا ولا غنشوف كسكسو البارح اللي درتو باللوبيا خضراء، تشهيتو تاع القبايل باللوبيا وال courgette. يا شيشة ماموريتال، يلا مونيا ان شاء الله، ان شاء الله نتلاقاو ان شاء الله في الخير، ان شاء الله ينحول علينا هاد الغمة هادي. يلا يلا ان شاء الله كما يقولوا اوميكرون هذا يكون اخر الاحزان. هذه مرمدنا الدنيا بشوكولا. Alors قلت لكم 5 minutes ونحيو هذاك le gâteau ونوريه لكم. شوفوا السفرجل déjà بدا يشد روحو. زعما واش تقولوا، يكون يتنحى ولا لا؟ لا، واش تقولوا؟ انا خايفة نبوجيه يبهدلني. شفتوا شحال عندنا ملي درنا؟ ça fait pas longtemps. دوك شوفوا، ما يتنحاش parfaitement parce que normalement يزيد يقعد يستنى شويه. شوف، شوف déjà شد روحو، الله يبارك. شوف، نحيت لكم غير وحده، الاخرين نخليهم باش نديكوريو. وريده هاي، نديرو له ورده ولا نديرو له عقاشه ماموريتا. ما عجبتنيش هاد الورده، ما عجبتنيش. ندير له واقي الورده بيضة، c'est mieux، c'est plus beau. ما فهمتش علاش هي الظلمة هكذا. ما فهمت. bon، هذا نخليهم لهم بعدا. وسيلة واش راكي؟ je n'ai pas le choix، ولا غير خرج مني في قالت لي tu n'as pas le choix، لازم كسكس avec 7 légumes et légumineuses. والله غير شوفي، ندير العدس سيدي، ندير العدس ونزيد معاه شخشوخه، ولا ندير pois cassés. واش راكي وسيلة؟ كي مليحة؟ توحشناك. واش راهي كيباك؟ alors نروح نجيب الكاطو تاعي. او شدوا روحو شوية، ça va. ها شوفوا la mousse déjà شدت روحها. راح ندير le chocolat تاعي غير بالعقل. voilà، hop. ونمشيها voilà comme ça tout autour pour que ça soit lisse. نخبط شوية هكذا. maintenant قعدتنا غير la décoration. La décoration هنا خديت quelques noisettes كما قلت لكم، راح نديكوريها غير هكذا، نحطهم غير من الفوق. باقي نخليها شوية، sinon نخليها واحد 5 minutes، sinon يغمقوا لي les noisettes. يلا هاي نبردي شوية. Alors le chocolat الاخرانية درنا 100 غرام et 100 grammes de chocolat noir et 50 grammes، 50 millilitres si vous voulez de crème. La crème اللي طلعناها c'est 35% bien sûr de matière grasse، sinon ما تطلعش. Celle اللي تحبوا ديروا بها la ganache تقدر تكون moins de 30%، y a pas de mal à ça. Donc اللي طلعوها لازم تكون 35%. كيما قلت لكم، هذيك la boîte الصغيرة، ماشي الصغيرة كامل، la moyenne، دير لكم كاع هاد le gâteau، يعني دير لكم la mousse، دير لكم la ganache الاولى اللي ذوبنا فيها الشوكولا الاولى اللي خلطناها مع la mousse، ودير لنا la ganache الاخرانية هذه. Alors مازالها نزيد لها قلت لكم واحد 5 minutes باش ندير لها la décoration، sinon يغمقوا لي les noisettes. نخليها هنا. ولا نقول لكم حاجه، شوفوا ما بقى والو، قعدت غير la décoration. هنايا نديكوريوه واش حبيتو، تحبوا تخلوه غير هكذا، تحبوا ديروا des noix هكذا تفتتوهم، تحبوا ديروا la pistache، تحبوا ديروا خطوط تاع chocolat blanc. المهم ديكوريو كيما تحبوا. Le plus important c'est que شفتو معايا la base باش درناها، c'est sans cuisson، درنا la mousse، درنا la ganache، c'est le plus important. لازم تقعد ليل كامل هي في الفريجيدير باش تكونسوميوها. معجون تباسه راهو هنايا، درناه، c'était très facile شفتو. Voilà، نخليه تاني يشد روحو باش يتنحى لي facilement. راح نوري لكم كلش في صحن التقديم. Donc si vous avez des questions لي بوزيتيوهم وما شفتكمش، سمحوا لي، je m'excuse. ان شاء الله ربي يلاقينا في ساعة الخير، ان شاء الله عام جديد بربح وسعادة علينا كامل، عام اسقاس مقاس، عام 2022 ان شاء الله يكون مربوح علينا، وعام تاعنا تاع البرباري يكون ان شاء الله خير وسعادة علينا. Donc ان شاء الله تكون عجبتكم la recette تاع اليوم، le gâteau mousse chocolat royal et معجون تباسه تاع السفرجل. ان شاء الله تجربوهم ونتلاقاو في ساعة الخير. يلا مع السلامه، bye bye.